السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. جالكم فيديو جديد النهارده، يا رب الفيديو ينال اعجابكم. بالله عليكم حبايب قلبي اللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد من قناتي قناه ام ليلى. قبل ما ندخل في محتوى الفيديو بتاعنا يا ريت نسمي بالله ونصلي على الرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. حبيبنا ونبينا وشفيعنا يوم الدين محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا يبارك يا رب لي ولكم أمة محمد أجمعين، ويرزقني ويرزقكم جميعا الخير إن شاء الله. دي دفعة البط بتاعتنا اللي موجودة معانا حاليا. الدفعة اللي كانت موجودة هنا نقلتها مع البط الكبير، ودي الدفعة التانية البط المسكوفي والبط الخليط والبط التركي اللي موجود معانا. ربنا يبارك يا رب، اللهم امين. انا شغاله مع البط بتاعي حاجات جميله جدا جدا طبيعيه، وصفات طبيعيه او خلطات طبيعيه، عشان البط بتاعنا لا قدر الله لو في اي مشكله نقدر نعالجها، بيكون عنده مناعه اي حاجه نحطها له بتجيب نتيجه سريعه وياه. فربنا يبارك يا رب. تعالي الجدي كده لان في حاجه في بقك، وانت لو بلعتيها هتلف على لسانك. ثواني بس لانها لو لفت على لسانها هتموتها. تعالي يا رب بس ما اكونش لف على لسانها. ده سلك ده ولا بتاع بلاستيك ده ولا ايه؟ بس اهدي كده، استني بس استني. لما تبقى لف على لسان البطه تبقى مشكله. الحمد لله. ربنا يبارك لي الجميع يا رب. زي ما قلت لكم حبايب قلبي ان انا بعمل كل شغل كله وصفات طبيعيه وحاجات كلها طبيعيه عشان البط بتاعنا يبقى ماشي معانا 10 على 10. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدا معانا بالوصفه بتاعتنا اللي موجود معانا النهارده. ده شاي مغلي، شاي مغلي اهوت. هنفضيه من قلب الحله على المسقه بتاعتنا على طول، مش هنضيف عليه اي حاجه، مش هنضيف ميه الا لما نضيف الاضافات بتاعتنا. معايا حبيتين من الليمون اهمت، هنضيفهم على الايه، على الشاي بتاعنا. الليمون حلو جدا جدا، فيتامين سي ورافع مناعه، ممتاز جدا جدا للطيور. والشاي يعتبر مطهر للامعاء، مطهر جميل جدا جدا، بيمنع الاسهالات والكساح والكلام ده كله. فربنا يبارك يا رب. فكلها حاجات بسيطه جدا جدا بس بتجيب نتيجه مع الطيور بتاعتنا. الليمون اللي شطح في حته تانية خالص. الليمون بقى ب 60 جنيه حبايب قلبي. احنا بنستهلك ليمون كتير فعلا، سواء للبيت او للطيور بنستهلك ليمون كتير. فهو لسه الليمون اصلا ما كترش في الاسواق عشان هو يرخص. لما بيبدا بقى خلاص الزيتون يبدا ان هو يجي يخرج معانا، فبتلقوا الليمون بقى ب4 جنيه، انما الوقت الكيلو ب60 وبتاع الطيور ب40. يعني مفيش حاجه رخيصه. ده عملنا كميه الشاي بتاعتنا اهيت، هنضيف عليها، ضفنا عليها الليمون. هنضيف الميه بتاعتنا بقى على قد ايه مقدار الطبق البلاستيك بتاعنا اهو، زي ما انتم شايفين حضراتكم كده. انا بحط لهم في طبق كبير عشان لا يبقى فيه افتراس ولا يبقى فيه كساح ولا الكلام ده كله، ولا يبقى الافتراس. سبب الافتراس الاماكن الضيقه، جوع البط، الحر الزيادة عن اللزوم. الطير لو جسمه سخن هياكل في بعضه، الطير لو جعان هياكل في بعضه. فزي ما انتم شايفين حضراتكم بسم الله ما شاء الله، بنحاول ان احنا نظبط الدنيا للطيور بتاعتنا بحيث ان الطير لا يجوع. بياكل علف ناعم معانا لحد الان، انا لسه ما اكلتش خشن. وطول ما هو موجود في الدوار هنا انا باكل علف ناعم، لان المكان ده مش موجود فيه الا العلف الناعم، العلف الخشن في البيت التاني. فانا هنا باكل علف ناعم. العلف الناعم بروتين عالي جدا جدا، بيدي للطير كميه البروتين اللي هو محتاجها، لا يحصل افتراس ولا يحصل اي مشاكل عند الطير. لان الطير لو حصل افتراس بتبقى مشكله كبيره جدا جدا وصعب انك تعالجيها، لانك انت ما بداتيش صح مع الطير بتاعك. انا بعتذر على الاضاءه لان المكان هنا عشان معروش والمكان واطي، فبتبقى التصوير فيه وحش جدا جدا. زي ما انتم شايفين حضرتك، قلت لكم الافتراس عشان تتفادي الافتراس وسعي المكان، ما يكونش المكان الطير جسمه ما يسخنش، ما يجوعش معاكي. لان الطير لو جاع ومش لاقي علف هيتضير ان هو يجي ينتش في نفسه ويعض في بعضه. جسمه سخن هيرطب جسمه بايه، لازم يدور العض في بعضه. فانت مكان واسع ما يكونش حر، زودي العلف للطير بتاعك، يكون في طبق بلاستيك كبير زي ده ان هم ينزلوا يستحموا فيه، طبق او اتنين على قد عدد البط اللي موجود عندي. فانا كميه البط مش كبيره، هم دول حوالي كام و20 بطايه. فالمكان واسع جدا جدا، والمكان منه فيه شمس ومنه فيه ظل. هم بيحبوا يناموا في الشمس، بيناموا في الشمس، لان الشمس برضو تعتبر كالسيوم اساسي طبيعي جدا جدا للبط بتاعنا. لازم نتعرض للشمس. انا مش بقولك حطيه في مكان حار، لا، لازم يتعرض للشمس، لازم يكون في مكان فيه شمس، عشان الشمس ده بيديله كالسيوم طبيعي جدا جدا. والميه تكون في حاجات واسعه بحيث ان البطايه تستحمى في نفس الوقت معاك انها تبرد جسمها. فربنا يبارك يا رب ان شاء الله ويرزق كل من كان. تعالوا بينا بقى معانا انتاج النهارده في الفقاسه، نوريكم الانتاج اللي طالع معانا في الفقاسه النهارده. هي كميه بسيطه بس حبيت ان انا اوريكم النهارده معانا انتاج موجود في الفقاسه. ربنا يجازي ابن الحلال اللي اخد الزباين اللي كانت بتجيب عندنا البيض. يعني شوف الناس بتحاربني حتى في موضوع الفقاسه. والله العظيم انا ما عدت عارفه اعمل ايه مع الناس، مع اني والله العظيم مش باذي اي حد، بس هو واحد ملوش في المهنه خالص
ومتعرف على ناس، واخد رقم مني الباشمهندس اللي بيصنع الفقاسات. هو مش غريب مني، هو من عيلتي. فاخد رقم الباشمهندس اللي بيصنع الفقاسات، وعمل واحده بدل الفقاسه 2 و3. وبيقف على الطريق، عرف كل الزباين اللي بتجيلي، عاد بياخدهم يودوهم المكان التاني ده. فالحمد لله ربنا والله العظيم ما بيضيعش رزق حد، وكل واحد بياخد رزقه ونصيبه، والحمد لله على كل حاجه. بس دي نفوس مريضه بتكره الخير لغيرها، وعمر ما حد اخد رزق حد. اللي مكتوب له رزق والله العظيم بيجيله لو في اخر الدنيا. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك. دول بتوع شخص طالعين له هنا في كتاكيت زي في ارض الفقاس. ربنا يبارك يا رب. الكميه على ما اعتقد الكميه كلها طالعه معانا اهي. في حاجه في الفقاس، تعالى كده في كتكوت اهو. عايزه ارجع اعمل الخشبه بتاعتي، اعمل لها الراس بتاعتها تاني، لان هي كان فيها راس والراس اتكسرت. فدي بقى بيقرفني في تطليع الطيور اللي وقع في الفقاس. طب بالله عليك تعالى بقى، دراعي واجعني. الزبون بيجربني وبيروح يجرب غيري، فلما بيعرف الواحد ما بيعرفش قيمة امه الا لما بيشوف مرات ابوه. صدق المثل ده فعلا، يعني الواحد ما بيعرفش قيمة امه الا لما بيجرب مرات ابوه. فالزبون اللي سابني ومشى وراح مكان تاني بيرجع يجي بيقول لي بصي والله العظيم ما بنلاقي زيك في الدنيا. في اماكن راحوا لها لا بيدولهم بيض بايظ ولا طيور ولا بيتصلوا عليهم اصلا، لدرجه ان الزبون هو بيزهق خلاص بيصرف نظر عن الحاجه اللي هو وداها. فالحمد لله قدر الله وما شاء فعل. كل واحد بياخد رزقه، كل واحد بياخد نصيبه، ولن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. والله العظيم لو حاولوا ان هم يهدوني او يعملوا ما في وسعهم، ما حد هياخد من رزقي حاجه ولا حد هياخد حاجه ربنا كاتبها لي. فكل واحد ربنا يعامله باللي في ضميره واللي في نيته. فالحمد لله والله العظيم، والله العظيم بيحاربوني في رزقي، بيحاربوني في ولادي، وبيحاربوني في كل حاجه. بس الحمد لله الارزاق بيد الله، وكل حاجه بايد ربنا. محدش يقدر ياخد حاجه من رزقي غير اللي ربنا كاتبه لي، بس هو اللي هيحصل معايا. فالحمد لله قدر الله ما شاء فعل. دول كام كتكوت؟ دول 3 6 9 12 15 18 كتكوت. ربنا يبارك لصاحب النصيب يا رب. كان جايب 29 بيضة، الباقي طلع فاضي. يعني دول 29 18 بيضة بعد الفرز. حاجة ممتازة جدا جدا، طلع معانا 18 بيضة بعد الفرز. فربنا يبارك يا رب. كان في بيض هنا امبارح من البيض دوت نائر اهو يا حبايبي، نائر اهيت. ربنا يبارك لصاحب النصيب يا رب. اهي نائر اهي، بسم الله ما شاء الله. البيض الجعجاع اللي هو بيطلع مولر او جعجاع ده حلو جدا جدا في الفقاسه، انما البيض الخليط او السوداني في الفقاسه وحش جدا جدا. ديت برضو هي مطقوره اهيت، بس هي فيها ابنها بينبش فيها. ربنا يبارك للجميع يا رب، اللهم امين، ويرزقني ويرزقكم جميعا خير الدنيا والاخره. فانا عندي يقين الحمد لله، ودي كمان نقره اهيت، ان محدش هياخد من رزقي حاجه غير اللي ربنا كاتبه لي. ودي برضو نقره اهيت، 4 نقرين، والباقي بقى خليط. الخليط وحش جدا جدا في الفقاسه عشان الناس بتركنه فتره طويله. ودي برضو نقره، شايفين نقره منين؟ من نص البيضه اهي، نقره من نص البيضه. في 5 كده نقرين معانا اهوت. ربنا يبارك يا رب، اللهم امين، ويرزق كل من كان يا رب. هنرش البيض كده ميه عشان نرطب البيض عشان يطلع معانا بكل سهوله. مش هننبش اي حاجه ولا نعمل اي حاجه. البيض نقر معانا ودنيته تمام، فهنسيبه ينقر براحته. والفتره دي بيجيني بيض بط كتير، ومش عايز ازعل حد مني، ومش عايز اخسر زبوني برضو في نفس الوقت، لان هي بقى فاتحه جديد والغربال الجديد ليه شده. فانا لو رفضت ده ورفضت ده يبقى كده انا مش هشتغل خالص. فانا بضطر ان انا اخد البط لحد بس ما ارجع زبوني تاني زي ما كان معايا. والزبون عارف ان انا مش باخد بط، بس انا عايزاهم بس يدوقوا ويجربوا النظام الجديد. وهي بتشتغل اسعار اغلى مني، يعني هي مش بتشتغل بنفس السعر بتاعي، هي بتشتغل اعلى مني. فربنا يرزقها وربنا يرزقنا، والحمد لله كل واحد رزقه بيناديه، وربنا قادر على كل شيء، وقادر يبصوا يبين للناس كل واحد ضميره او نيته فالحمد لله قدر الله مش فعل. امبارح على فكره خرج معايا انتاج هندي من البيض ده، يعني الكميه اللي كانت تحت الفرخه البزراميط كنت رصاها هنا، كنت جبتها حطيتها هنا وكملت على بيض تاني يوم من بيض الفراخ. فالنسبه بتاع البيض الهندي اللي كنت حاطه تحت الفرخه وجبته حطيته في الفقاسه طلع معايا امبارح. ربنا يبارك يا رب. لسه باقي الكميه اللي انا كنت رصاها كده على طول لسه ما خرجتش معانا. فربنا يبارك يا رب ان شاء الله،
ويرزق كل من كان يا رب خير الدنيا والاخره. دول بطين رومي، كان واحد جايب لي حوالي عن 7 بيضات رومي، وجايب لي 9 بيضات فراخ، طلع له 3 كتاكيت فراخ وبيض الرومي 2 بس اللي مخصبين، هم على وش خروج يعني ان شاء الله. فانا سبت له 3 كتاكيت فراخ عندي لحد ما يخرجوا، لحد ما الروم يخرج، وبعدين اديله الكميه بتاعته كلها على بعضها. دي بقى الكميه اللي خرجت لنا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله. دول اخر دفعتين خرجوا لنا من الفقاس، ربنا يبارك يا رب اللهم امين. دول بزراميط برهمه وهند بس، ربنا يبارك فيهم ويحميهم يا رب ان شاء الله. فاللي محتاج يا حبايب قلبي يتواصل معايا وانا تحت امر حضراتكم ان شاء الله. ده الكميه اللي خرجت لنا على مرتين، كنت بحط كميات بيض بسيطه، فكانت الكميه اللي بتبقى موجوده معانا كانت بتطلع. فربنا يبارك ويحمي يا رب اللهم امين، ويرزق كل من كان يا رب خير الدنيا والاخره، وربنا يجازي كل واحد خير على اللي بيعمله. وبصوا والله العظيم ربنا ما بيضيعش حق حد ولا رزق حد، وانا مش بقول غير حسبنا الله ونعم الوكيل في كل اللي يجي عليا وعلى رزقي وعلى شغلي. قباله ربنا اني مغلوب فانتصر، يا رب اني مغلوب فانتصر، مش هقول اكتر من كده. فالحمد لله قدر الله وما شاء فعل، نحمد ربنا على كل حال الحمد لله. دي كان الفيديو بتاعنا النهارده، يا رب الفيديو بتاعي ينال ارضائكم. بالله عليكم ما تنسونوش في اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد من قناتي قناه ام لايك. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.